Donc, aujourd'hui, on va faire un truc bon, عنده علاقة شوية بماتلاب وعنده علاقة بلا فورماسيون تاعكم اللي هي دونك عندكم الجبر. Bon, les outils d'algèbre, شفناهم شوية بماتلاب اللي donc on peut faire une multiplication des matrices, نقدروا نحسبوا ديال le déterminant d'une matrice, etc. Donc, aujourd'hui, on va faire il y a qu'une tomate à cryptographie. Il y a quelqu'un. Donc, essayez de, de suivre avec un PC. Hein. هكا باش تستفادوا maximum. Et vous avez le droit d'activer les micros. Hein. إذا حبيتوا تسقسيو une question ولا تحضروا ولا ديروا un commentaire, vous pouvez activer votre micro. D'accord. Très bien. Donc, parmi les premiers, donc je vois que le problème. Donc, des fois, bon, même بكري كانوا يبعثوا des messages. Par exemple, je veux envoyer un message من الغوايم وحده ولا un prince يبعث un message للبرنس وحده. Donc, le problème وشنو هو c'est que في الطريق يقدروا يسرقوا لهم ولا يخدعوهم ولا يصدموا ويسرقوا لهم هذاك لو ميساج ويقدروا يقراو دي تروك فريمون كونفيدونسيال. دونك الانسان ولا جينيرالمون بونسي ا دونك à la cryptographie من بكري. Donc comment crypter ولا donner un message crypté وين نقدر نديه من بلاص un endroit A l'endroit B même وكان يسرقوه لنا في الوسط. داكوغ دونك وكان يسرقوه لنا في الوسط ما يقدروش يقراو لو ميساج كونتوني تاع الميساج هذاك يكون مخبي. داكوغ دونك هذه هي الكريبتوغرافي اون جينيرال. مي دوكا افيك لافونسي ولا لير انفورماتيك اللي انا فيها كاين دي تكنيك دونك فريمون تري رابيد. باغ اكزومبل اذا تشوفوا هنا هذا لو لين هذا لو لين تاع ما باش اذا كنت تشوفوه بون تاع جوجل ميت سي ان ميساج. هذا اللي كنت تشوفوا فيه سي ان ميساج وين لو سيرفور تاع جوجل يقدر يفيق ولا عنده كامل لي زانفورماسيون في هذا لو ميساج. برك عنده كامل لي زانفورماسيون على لي زوتيليزاتور اللي يستعملوا. داكوغ دونك نتوما ميم وكان تاكتواليزي الاخر تاعكم كان تاكتواليزي جوجل يقدر يعرف فاسيلمون باللي خلاص جي ديجا اكسبتي هذيك لا بيرسون. داكوغ دونك من بعد نشوفوا هادو اللي اسمهم هادو لي دونك هاش كود. دونك هذا سي ان اوتر كونسيبت اسمه هاشاج. كيفاش نعرف باللي لانفورماسيون اللي كتبعت لي فيها الي فري ولا لا. داكوغ بعد نشوفوا نديروا ان بروجي ولا لي فونكسيون دو هاشاج. تري بيان. دوكا لو بروميير qui a inventé ولا parce que هو باسمه دونك ماشي هو ريالمون مي لي سيانتيفيك تاع ليبوك تاعو اللي اذا تسمعوا بلومبرور تاع سيزار. دونك هذا لو كود اللي راح نشوفوه اليوم اسمه لو كود دو سيزار باسكو سيزار في وقته كان يبعث لي ميساج دو سيت فاصون. دونك لو كود دو سيزار واش يدير؟ دونك عندكم ان ميساج فيه الفابي كيما هنايا. باغ اكزومبل on va considérer le message تاعنا ونكتبه هنا. le message تاعنا par exemple c'est hello. d'accord دونك لو ميساج تاعو hello كيفاش وكان يسرقوا لي الميساج هنايا. دونك نكتبوا على مان باغ اكزومبل ونبعثوا كان يسرقوه يقراو باللي بعث لكم هذا. كيفاش كان يدير سيزار اوليو يبعث هالو واش يدير يديكالي وهذا لو كود هذا ولا هذا الشيفرمون هذا يسموه chiffrement par décalage. Donc, comment ça marche? Donc, par exemple, عندكم un message وش راح يدير سيزار إذا كان في الميساج تاعنا A يروح يديكاليه ما يستعملش ال A يستعمل B ولا C ولا D. D'accord? Le décalage هذاك fixe. Par exemple, هنا نديرو décalage avec 3 cases. Donc, le A هو هاوليك le A
au lieu يكتب A يكتب D, d'accord, etc. Par exemple هنا hello H bon نديرو décalage avec une seule case. Donc hello واش يولي لنا. Donc وكان زعما نديرو le décalage تاع César avec une case H نقول I, le E c'est F, le L M M ياك M ou le O c'est P. Donc le message اللي نبعثو c'est I F M M P. ما راهو illisible. Donc même كان يسرقوه ما يفيقوش بلي I F M M P. Donc نتوما la question qui se pose, donc même اللي راح يرسل الميساج مش راح يقدر يقرا ياك. مي اللي راح يلحق له الميساج يعرف لا فونكسيون انفيرس، يعني كيفاش يشيفري الميساج. كلشي يقول له سيزار دونك يتلاقاو ريالمون لا يقول له فوالا نولو نبعثوا لي ميساج افيك ديكالاج ا 3 ولا ا 4. دونك هو واش يدير لا فونكسيون انفيرس. دونك كي يلحق له الميساج هذا هو يدير الانفيرس دونك سي مونزا. دونك واش يدير او ليو يدير اي يدير لي قبل اي، الاف يقدر اللي قبل اف اتسيتيرا. حتى دوكا مفهوم. Normalement, c'est simple, le codage de César. Enfin, chiffrement, parce que codage, c'est autre chose. Bravo, très bien. Donc, la question qui se pose, quand on a décalage avec 1, je sais qu'il m'a fait le schéma, le schéma 3, parce qu'elle a A ou les D ou les avec 3 cases, d'accord, etc. Donc, quand on a avec une case, A ou les B, le B ou les C ou les D, etc. Z ou Chiouli, à votre avis. Z, c'est quoi? Z c'est A وتعاودتوا لي داكوغ. دونك وشنو هي الحاجه هذه اللي تبدا تدور في الجبر ولا في هكا جينيرالمون في المات كي نديرو حاجه اشاك فوا تعاود تولي كيما لي نومبر 1 2 3 4 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ما نعاودو نستعملو لي ميم شيفر 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. ما نعاودو داكوغ. سي كوا هاد العسل؟ c'est le modulo. D'accord? Donc, qui trouve le modulo, par exemple, tu as 25, mode 25. Modulo, normalement, des chiffres, on va dire 25, 26. D'accord? Modulo, tu as 25, 26, c'est 26. Tu as 26, 26, c'est 0. 27, c'est 1, etc. Donc, كيما في ان سيركل. دونك كي ترسمو في ان سيركل دائما كاين هنا 0 بي 2 بي و 3 دور. داكوغ. دونك سي ان سيكل كيف هنا الموديولو. داكوغ. دونك هذا سي ان اوتي باش برك نقدروا نديروا هذا شيفرمون دو سيزار ياك. انفورماسيون واحده اخرى اللي تعرفوها قريتوها في انفورماتيك من نعاودو نديروها رابيل وتشوفوا ليوتيليتي تاعها. دونك هنا نهضروا قلنا كاين لا كريبتوغرافي وكاين لو كوداج. دونك لو كوداج سي باغ اكزومبل قريتو البينير لي نومبر بينير وكلشي هذاك سي ان كوداج. دونك كيفاش كومون ريبريزونتي ان نومبر بلا اون يوتيليزون غير 0 و 1. هذاك اسمه كوداج. نتفاهموا على حاجه ونقدروا نستعملوها. دونك هنايا باغ اكزومبل لو كود اسكي اذا سمعتوا به mais sinon c'est pas grave. Le code ASCII fait représentation تاع كاع لي chiffres ou كاع les lettres اللي يقدروا يكتبوهم parce que le PC قلنا يفهم غير 0 ولا 1. d'accord. donc le code ASCII fait كلش كامل les informations. donc هذا تاع بكري كود ASCII c'est بكري mais دوكا يستعملوا TF8 plus général fait même les lettres en arabe ولا en chinois ولا. d'accord. donc ASCII هذا اللي يهمنا اليوم. الاسكي عندنا لي لتر فامليك ا بي سي دي او اف جي اش هنا. داكوغ. دونك كي نقول لكم 65 ولا 66 اون اسكي 65 اون اسكي سي ا عليك. داكوغ.
Donc, il le PC 65. On doit lui préciser باللي راهو في الاسكي. على بها في السين نديروا لي شين دو كاركتير شتو كيديروا تشار باش تقولوا البيسي بلي راني نستعمل كود اسكي هذا الكود. داكور. دونك لو كود اسكي كي نقولوا 65 ça veut dire A كي نقولوا 66 ça veut dire B etc. داكور. هنا كاين ماجيسكول وحدهم والمينيسكول وحدهم ماشي كيف كيف. داكور. تري بيان. دوكا حنايا في الكود اللي انا حابين نديروه سيزار باغ اكزومبل هذا يكون عندنا في الميساج غير حبينا نشيفروه حبينا نمدولو نستعملوا الشيفرمون تاع سيزار. واش نديرو نديرو ديكالاج ا 2 ولا ا 1 باش نسامبليفيو. دونك جو زوم هنا هوب وراه فوالا. دونك الA بلس 1 دونك يولي بي. دونك في الكود اسكي 65 يولي 66. سي يولي دي. دونك 67 يولي 68 اتسيتيرا حتى الزاد نعاودو نطلعو الفوق. دونك الزاد اللي هو 90 يولي 65 ونعاودو نولو ا 0. داكوغ. دونك هنا باش نسامبليفيو نديرو ديكالاج ا 3. دونك واش نديرو ان نومبر كا نديروه ايكال ا 1. نورمال نديرو ديكالاج ا 1. دونك الاي يولي بي يولي سي اتسيتيرا. ومن بعد نشوفو بلي كومون جينيراليزي. حبيت ندير ديكالاج 4 ا 5 ا 6 داكوغ باش ما يفيقولناش. تري بيان. دونك نديرو ديكالاج ا 1. تري بيان. دوكا كيفاش باغ اكزومبل اون لتر اش كي نكتب هنا اش كيفاش هادي نرجعها كود اسكي. داكوغ. كيفاش نجيب الكود اسكي تاعها. شوفوا كيفاش نديرو. دونك اون فوا donc convertir un caractère en code ASCII باش نديرو la fonction double qui وطي لها الداخل ترجعوا entier ترجعوا un nombre caractère automatiquement راح يعطيك le code ASCII تاعها. donc c'est 72. on va vérifier هنا. non 72 c'est H majuscule. d'accord. et كي ندير H minuscule ما يعطيليش لا ميم شوز. دونك هنا نستعملوا واحد لا فونكسيون بريديفيني في ماتلاب. اون فا حنا كي نبعثوا هالو اون ماجيسكول مينيسكول سي لا ميم شوز. بصح نقول هنا خلطت درت ماجيسكول وشويه مينيسكول. واش راح ندير؟ نروح هاني حاب نترانسفورمي هذا الميساج سوا ماجيسكول سوا مينيسكول. دونك كيفاش ندير؟ دونك جو في utiliser une fonction prédéfinie واسمها upper. دونك upper case سي ماجيسكول. دونك upper تاع une chaîne de caractères يرجعها لك بون فوالا. دونك الحاج كامل ماجيسكول. انا عطيت له شويه ماجيسكول شويه مينيسكول وانا رجعتهم كامل ماجيسكول. نقدر ندير ابر وكان لاور سي لانفيرس. دونك سي تديرهم لك مينيسكول. ما انا نحب نكتبهم ماجيسكول دونك نخليهم او ماجيسكول حتى دوك صافا. دونك كان عندنا ميساج بعد هذاك الميساج ترانسفورميناه كامل ماجيسكول. شاك لتر فيه ترجع ماجيسكول. داكوغ. وعلاش درت هكذا وعلاش ماشي هنا كتبت كلش ماجيسكول؟ باسكو هنايا انا بلو طار دوك نوريكم اليوم نتعلموا كيفاش نريسيفيو دي دوني مع ليوتيليزاتور ماشي حنا نكتبوهم هنا. باغ اكزومبل نقولوا ليوتيليزاتور عطينا الميساج تاعك وبعد حنا نشيفروه. ليوتيليزاتور يقدر يخلط يدير شويه ماجيسكول شويه مينيسكول. من بعد الالغوريثم تاعنا ولا لا ميثود تاعنا تولي ما تمشيش بيان. داكوغ. باسكو حنا اون فا سوبوزي كون فا يوتيليزي غير هادوما. داكوغ. تري بيان. دوكا كيفاش نروح نشوف لتر باغ لتر الميساج تاعي. هاي لازم نتوما تسيبو من داكا. كيفاش نروح نقرا لا لتر الاولى ومن بعد ندير ان بروسيسوس بعد ندير لا لتر دوزيام لا لتر تروزيام اتسيتيرا. وشنو هاد الحاجه كي نبداو نديرو لتر باغ لتر ولا نباركوريو حاجه افيك كوا. داكوغ. دونك لي بوكل
دونك اون بوكلي كامل الميساج تاعنا باسكو شاك لتر راح نترانسفورميها دونك واش راح ندير لا بوكل فور قبل ما ندير فور باسكو فور اي ايت ايكال ا 1 جوسكا ان نومبر هذاك النومبر سي كوا سي لا تاي تاعي تاع الميساج تاعي دونك واش ندير ان هو لا تاي تاع لو ميساج كيفاش نريكوبيري تاي تاع ان فيكتور قلنا لينث داكور كاين لينث ميساج دونك كي نريكوبيري لا تاي تاع الميساج دونك كي نيكزيكوتي نحي هذه باش ما يجينيش ايرور يجيني 5 دونك الميساج تاعي فيه 5 لتر بعد فور اي ايكال 1 جوسكا ان نديرو هكا علاش ما درتش هنا 5 انا نقراهم هنا 1 2 3 4 5 ونكتب 5 هنا انا جو كونساي تو الموند باش شاك نومبر اللي ماهوش كيفاش يقولوا ما عندوش سينيفيكاسيون باغ اكزومبل كون نديرو موديولو 26 دوكا انا معنى ندير موديولو 26 ديريكتومون ما نديرش 26 كوم فاريابل مي حاجه فاريابل دونك فاريابل نكتبها كوم فاريابل كيما هنايا ان ايتيغال هنا كون حبيت نكتب بور لو مومون برك نكتب 5 نكتب ان ايتيغال 5 ونكمل هكذا باش كي نحب جينيراليزي الالغوريثم تاعي ولا يجيني ساهل باسكو الان كي نستعملو نعرفوا شنو هو الان ايماجينون دوكا هنا درت 5 اونسويت نسحق 5 واحد اخر اللي ماشي هو لاطاي تاع الميساج 5 عنده معنى واحد اخر باغ اكزومبل ديكالاج ا 5 حبيت ندير ديكالاج ا 5 وعندي ميساج ا 5 دونك 5 مع 5 يتخلطوا لي بعد كي نحب نبدل لاطاي تاعي باغ اكزومبل حبيت ندير ميساج 6 6 لتر ما نقدرش ندير دونك نحصل داكور دونك فو ميو chaque هكذا chaque variable اكتبها ان est égal ولا سميها par exemple la taille de message ولا d'accord هكا باش نرجعوا هذه لا بروسيدور هذه نرجعوها فونكسيون شوفوا بلي سي تري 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 سامبل باش ترجع فونكسيون d'accord donc pour i allant de 1 à n donc من 1 حتى للn donc من 1 حتى للn on va faire quelque chose واش راح نديرو دابور نروحو نجيبو الكود اسكي تاعنا تاع لا لتر هذيك اللي انا فيها دونك نروحو نريكوبيري لا لتر باش ما تتلفناش لا لتر سي لو ميساج داكور comment récupérer un élément un vecteur l'élément i من الفيكتور ندير entre parenthèses ما نديرش entre deux crochets i ماشي هكا سي اون ايرور دونك اذا نسيت درت اونتر دو كروشي ما طلب ديريكتومون يقول لك اسمع ما كانش انا لي كروشي داكور دونك هنا سي لي بارونتيز بور ريكوبيري دي فالور نديرو دي بارونتيز دونك ميساج دو اي دونك انا ريكوبيريت لا لتر اي دونك مع الاول 1 2 مع 3 بعد هاد لا لتر واش راح ندير لها لا لتر هادي راح نرجعها الكود اسكي تاعها نكتب كود لتر ايكال قلنا نديرو دابل تعطينا دابل تاع لا لتر تعطينا باغ اكزومبل اش ترجع هنا 72 دوك واش حايب يعني حايب ندير ديكالاج ا كا كيما كا ايكال 1 سا فو دير كو راني حايب نزيد بلس 1 شوفوا هنايا باغ اكزومبل كون نزيد 65 نزيد لها بلس 1 تعطي لي 66 بعد 66 67 67 62 بصح لو بروبليم في الزاد كي ندير 90 كون ندير بلس نجيني 91 يجيني هذا الكاركتير ما يجينيش دونك واش ندير هنا نديرو سكون ابل لي وريتها لكم دوكا دونك واش ندير كود lettre chiffrée donc code lettre chiffrée est égal code lettre plus 1 بصح كي يكون 95 91 دونك 91 لازم يعاود يولي لي 65 كيفاش نديرو هاد الحاجه دابور باش ما نتلفوهاش دونك هنا هاو 65 كيفاش نرجع الكود تاعي يبدا من الزيرو ولا من 1 من 0 1 2 3 دونك الاي يولي 0 البي يولي 1 واش ندير
دونك هنا 65 باش يولي زيرو واش لازم ندير؟ هنا في الالفابي الأ هو زيرو، البي هو أن، اتسيتيرا. كيما هنايا كي درنا دبل اش جانا 72 بصح في لوغدغ تاع في الالفابي شحال اش، كيفاش ندير باش نصيبها ديريكتوم؟ ندير ناقص 65، دونك كي نقص 65 تجيني 7، دونك الأ سي 0، البي سي 1، سي سي 2، داكوغ، دي سي 3 اتسيتيرا، حتى الأش اللي هو جانا 72 نروح نقصلو 65 يجينا 7، داكوغ. دونك هنا واش ندير؟ داب لتر نقصلو 65. انسويت نزيد لا كود دو لتر كيما هنا 7 7 يولي 8، دونك الأش يولي اش اي، داكوغ، اش يولي اي، دونك الاي هو 8، دونك خلاص راني جبت الكود تاعو هنايا. بصح لو بروبليم في هذه لا كوموند وكان جانا 25 25 هو زاد بلس 1 تجيك 26، مانيش حاب تجيني 26، حاب تعاود تولي لي زيرو. كومون فيغ سا؟ وشنو هو لوتي ماتيماتيك كي مو بيرمي سا؟ انا حايب كي تكون زيد لها بلس 1 تولي لي 26 هذه. ايماجين هنا كاين زاد، اش زاد هنا كاين زاد، دونك زاد سي كي يقرا هنا الميساج زاد سي 90 90 ناقص 65 سي 25، دونك 25 بلس 1 سي 26 26 ما كانش في الالفابي ياك بدينا من الزيرو حتى ل 25، داكوغ. دونك 26 سي ا سي زيرو، نورمالمون يعاود يولي لي زيرو. كيفاش ندير هاد لا بروسيدور باش يعاود يولي لي زيرو؟ كي يوصل 26 فوق 26 يعاود يولي ا زيرو. هذا وين قلتها لكم. قريته في تيرمينال الموافقات وهذوك، ما قريتهمش. 26 يوافق كم سي درناهم. فوالا وقال مات اللي يقراو مات تيلم و مات لي تكنيك. ماتيلام ولي ما تكنيك. داكوغ، هي كي قريتيهم انت 26 يوافق كم؟ ايش يقولوا يوافق اونتر دو كروشي 26. كيفاش نديرو هادو؟ لازم يكون عندكم هاد الريفلكس. باغ اكزومبل شوفوا نسامبليفيكم نهبطوا على 15. انا حاب آه، انا حاب كيفاش نعطيكم ان اكزومبل؟ بصف سي ان وشنو سي ان؟ بروبليم هنا كي زاد وكنديرو زاد 25 بلس 1 هو 26. 26 دوكا سي ان بروبليم علاه باسكو ما كاينش في الالفابي تاعنا. حنا قلنا ا هو 0، البي هو 1 اتسيتيرا، الزاد هو 25 ما كانش فوقو، داكوغ. دونك هنا لازم نعاودو ا 0. كومون فيغ سا؟ بون هذا وين قلتها لكم، سي المودولو. دونك كي ندير مودولو مود في ماتلاب مودولو هكا مود ونكتب، دونك كي ندير مودولو تاع 27 ولا 26 بال 26 يعطيني زيرو. دوك ال 27 وكان زعما درنا ديكالاج ا 2 هنايا، ديكالاج ا 2، دونك زاد هو 27، دونك 27 نورمالمون تجيني بي باسكو راح نصوتي زوج زاد ومن بعد ا ومن بعد بي، داكوغ. دونك زاد يولي لي بي. دونك كي ندير موديلو تاع 26 بال 27 تعطيلي نو نورمالمون تعطيلي 2 عكس 27
وهنا 26. Donc, modulo تاع 27, 26, c'est 27, 26, c'est 1, d'accord? Ou la représentation تاعنا, la A c'est 0 ou le B c'est 1. Donc, ça marche. Donc, واش ندير modulo تاع هذه هنا واش درت بلس 1 هي بلو طار راح نبدلو الديكالاج واش ندير اوليو ندير بلس 1 ندير بلس كا باسكو كا هذا هو اللي يعطي لي الديكالاج هكا موديولو تاع كود lettre virgule K virgule plus K virgule 26 non 26 20 26 d'accord très bien ندير لي بوين فيرغول باش ما يطافيشاوليش هنا très bien دوكا لازم ندير l'inverse اللي درتو هنا d'accord comment faire l'inverse donc لازم لنا عندنا كود ASCII d'accord عندنا ان كود ASCII حبينا نرجع un caractère donc واش ندير donc lettre chiffrée est égal au lieu نستعملو double نروحو نرجعو caractère en utilisant char bon نسيوها char تاع par exemple دينا عطا c'est 65 char تاع 65 c'est donc char تاع un code ASCII يعطيك la lettre هذيك اللي تكوديها الكود ASCII تاعك donc char تاع code lettre chiffrée هنا نحط F1 très bien très bien دوكا لازم نزيدها هنا نكتب ميساج نسميه سي chiffré message C est égal à vide ولا نديروه est égal vide voilà ensuite هنا باش نروح ندير الميساج تاعي chiffré في la position à ma position I est égal à هذيك la lettre les coordonnées donc le message c'est donc هنا صرا بروبليم على حسب لا تايب دونك هاكو تشوفوا بلي لا تاي تاع هذه ماشي كيف هنا باش يكونوا ميساج شيفري والميساج ميم تايب نقدر نكتب هكا initialiser égal message ensuite هنا راح يتبدل message C وميساج بروبليم d'accord c'est beaucoup mieux donc كي نيكزيكوتي normalement ça marche عندنا اسمه hello on a normalement يجينا IFMMP donc ندير ونروح نشوف ميساج سي هكذا اكزيكوتي مشات صرا ان شونجمون باش تشوفوا الشونجمون هذاك راهو هنا داكوغ دونك ندير ميساج سي بون ça n'a pas marché pourquoi دوك نعلمكم كيفاش pour voir هنا كاين اون ايرور ليس يبقى عنده بلس ان فليكس باش نشوف شكون راه يتبع ليس يبقى لو بروميير وبعتوها باغ ميساج كاين اون ايرور شوفوا كي جانا فيت بعد ابوستروف لو ميساج كودي تاعنا وحنا كنا نستناو نورمالمون كي تكوديه يجي اف ام ام بي quelle est l'erreur اللي صارت هنا دونك اللي جاوب لي عليها عنده بلس ان من اكزامن ديريكتومون غير جاب 20 دونك نديرو موديولو تاع لاس تاعو بلس ان ما نقدرش نعطيلو 21 هيا comme 2 minutes 2 et tous les 34 اللي حاب يعرف ولا ما صابش شنو هي ليغار شوفوا شنو رانا نديرو لا لوجيك يعاود يتبع لا لوجيك عندنا ان كاركتير رجعنا كود اسكي من بعد نقصنا له 65 باش يكون 01 حتى ل 25 ومن بعد عاودنا زدنا له بلس 1 الميساج تاعنا ودرنا له موديولو باش ما
ديباسيوش 25. دونك تبدا من الزيرو حتى ل 25 اشاك فوا. من بعد عاودنا ترانسفورمينا هذاك الريزولتا اون كاركتير، من بعد حطيناه في الميساج تاعنا كريبتي. وراهي لي غار هنا صغيرة ليرة، ماشي حاجة كبيرة. تسمى واحد ما هو يتبع. أنا حسبتي تحليلكم كي تشوفوا هكا الكوداج، تشوفوا لي كريبتوغرافي كلش، غير ما تقراو لي شين دو كاركتير. هيا بوصف ما زبطهاش. شوفوا في ماتلاب كاين هنايا كي تكونوا تكتبوا ان سكريبت. نو كي تكونوا تكتبوا ان سكريبت عندكم هادوما لي تيغي هادو، داكوغ. دونك باغ اكزومبل هنا نو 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 كي نديرو هذا التيتر هنا تيغي هنا تجينا هاد لابول. شوفوا كي ندير ران كي ندير اكزيكوتي طلب اكزيكوتي كلش يحبس لتما، داكوغ. ومن بعد شوفوا واش عندي شغل دي كوموند نقدر نزيدهم، نقدر نمشي لالغوريثم تاعي ايطاب باغ ايطاب. شوفوا ايطاب باغ ايطاب، هاو دخل لا بوك هاو صوتا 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 صوتا، داكوغ. ايطاب باغ ايطاب وخلاص الالغوريثم. تري بيان. دونك هذه نستعملوها كي نشوفوا كي نصيبوا سو جون ديغور، نستعملها باش نشوف ا بو بري واش وصل. دونك كي ندير اكزيكوتي، داكوغ، ومن بعد نروح نشوف باغ اكزومبل هنا تشوفوا هنايا ما باش داكو تشوفوا بيان مي بون. لا ليتر شوفوا كيفاش راهي اش باسكو دخلنا لا، داكوغ. راني نديرو لي في لاغوريثم الاي راهو 1. شوفوا دوكا كي ندير كود ليتر، الكود ليتر راهي كود ليتر راهو 7، داكوغ. كود ليتر شيفري راهو 7، وكود ليتر شيفري راهو 8. دونك الكود تاع لا ليتر هو 7 وزدنا له بلس 1 8. جوسكيسي سا مارش. بعد هنا في ليطاب هادي كاين اون ايغور، وراهي ليغور سي كو حبيت نرجع 7 8، حبيت نرجعو الكود لا ليتر الكاركتر اللي تريبريزونتيه الكود اسكي بصح 8 منا ماهوش منا. دونك نروح هنا 8 هاوليك 8 سي باك سبيس. باك سبيس حاجه ما نقدرش نريبريزونتيها، دونك ماشي ان كاركتر اللي باك سبيس. باك سبيس سي روتور نورمالمون كي تحب تسبريمي حاجه، داكوغ. دونك هذاك ماشي هذاك واش حبينا. وين غلطنا هنا؟ اوفا ماشي غلطنا، نسينا ما زدناش حاجه. هنا نقصنا له 65 باش يولي 0 1 2 3 4. هنايا دوكا كي صبنا الكود شيفري ياك لازم نزيدو له بلس 65 باش يولي الكود اسكي، داكوغ. دونك كي نصيب ليرور ا بو بري، داكوغ، نعاود نحي هذيك لابول نكليك عليها برك تنحى، داكوغ، وندير اكزيكوتي. كي ندير اكزيكوتي هاوليك هالو لو ميساج كريبتي. كي تحبوا تافيشيو اون فاريابل ولا ان فيكتور ولا اون ماتريس، كتب برك اسمها. انا كي تكتب اسمها يخرج لك الميساج لا فالور تاعو ولا سينو. شوفوا هنا دونك ميساج سي هو اف ام بي كيما شفناها من الفوق. كابيش؟ فهمتوا؟ دونك هذا سي لو كود دو سيزار. سيتي ان اكزرسيس على 10 بوان. وين حبست وين راحت لي كونيكسيون؟ اسكو فهمتوا علاش ولا لا؟ علاش الميساج ما كانش يكتب بيان؟
D'abord, دقيقة سهام. Donc, est-ce que شفتوا l'erreur? Est-ce que فهمتوا كيفاش صدت l'erreur وكيفاش كيفاش كيفاش رجليناها قبل ما تروح لي كونيكسيون ولا داكور. دونك هنا ما كانش بلس 65 تري بيان. دونك نعاود ندير. دونك هنا قلنا كاين على غوش كاين دي تيغي كي تكليك على كاش باغ اكزومبل هنا نكليك على الناف كاين اكزيكوتي مطلب اكزيكوتي ويحبس لتما في هذاك لو تيغ. دونك هنا حبس في لا لين 9 تاعي. دونك ما كملش ليكزيكوسيون تري بيان. دونك واش ندير maintenant je vais voir وشنو هو لو بروبليم. هنا كيكون تشوفوا هنايا اشاك فوا ندير ستيب دونك نصوتي لا نيكزيكوتي ايتاب. دونك هنا لو كود جبنا لو كود تاع لا لتر ونقسنا له 60 جانا 7. هذاك شنو اش هو 7 سي فري. ensuite نزيد نهبط le code chiffré c'est 8 نزيد له plus k c'est juste. mais le problème donc هنا في هاد la ligne la lettre chiffrée, d'accord, je vais transformer la lettre chiffrée, le code ASCII les représenter. Donc la lettre chiffrée c'est 8. ASCII تاعها شوفوا في le code ASCII هنا. le code ASCII le 8 هو هنا. حنا ما حبيناش نديرو 8 حبينو دونك هنا 65 بلس 8 داكور اللي هو الاي. دونك هنا واش قلت كي نقصت هنا 65 ومن بعد شيفريت بلس 1 ودرت الموديلو 26 نزيد 65 هذيك اللي نقصتها. دونك نقعدو في هاد الانترفال نقعدو من الأ حتى للزد نقعدو في هاد الانترفال ندور داكور 5. دونك سي بون جو كيت هنا ندير كيت ديباغينغ باش نحبسو ونكليك على هذيك باش نحيها. دونك كي نيكزيكوتي تيكزيكوتي لي كلش. دونك كي ندير ران بون هنايا اشاك فوا نديرو سي ال سي كلير اول سي ال سي. دونك كلير اول باش نفاسيو كامل لي فاريابل وسي ال سي باش نفاسيو هاد لا كوموند وين كي ندير ران فوالا. دونك فوالا دونك باش نشوف لو فيكتور تاعي ولا ان فاريابل il suffit pas que je tape هنايا تاعها. باغ اكزومبل حبيت نشوف ميساج كريبتي ندير ميساج سي وندير اونتري فوالا. دونك عطينا له هالو عطانا اي اف ام ام بي داكور فوالا. دونك هنا ميساج كريبتي راح نديرها هنا راك فوا ندير لي بوين فيرغول باش تافيش عليه غير لا ميساج. باغ اكزومبل دوكا كان نكتب ياسين كي ندير ران فوالا يجيني ميساج كريبتي تاعي. اوكي دوكا اللي ما فهمش دوك نعاودو نفهمو. دونك واش درنا اون بوكل باش نجوزو على كامل الميساج تاعنا. ensuite نحكمو لا لتر تاع الميساج. دونك الاي 1 2 3 حتى لا فان تاع الميساج. دونك لا مع الاول كي يكون لتر تكون فيها y. ensuite la deuxième itération تاع لا بوكل لا لتر تكون فيها a. هادي مفهومه. دونك هاد لا لين سي بون. شكون ما فهمش هاد لا لين؟ كاع ما فهمتوها. دونك لا لين دوزيام لين تاع لو كود تاعنا واش انا لو كود اسكي تاع لا لتر. باغ اكزومبل كي تكونوا y تعطي لي لا لتر الكود اسكي تاع y. كي نروح هنايا في الكود اسكي دونك نورمالمون تجيني كود اسكي تاعها سي 89. دونك يجيني 89 داكور. ومن بعد حبيت 89 حبيت نقص لها 65. علاش نقص لها 65؟ باش يجوني اللتر تاوعي ا هو 0 بي هو 1 ايتترا داكور باش تجيني سهله لا ترانسفورم. دونك كي نقص لها 65
الاي تاعي كود لتر يولي فيها هو اي واش يجيني 25 هو زد دونك اي سي 24 داكور دونك انا يجيني 24 واش راح ندير دوكا راح ندير ال 24 هذاك نزيد له بلس 1 نزيد له بلس 1 اللي هو بلس كا باسكو علاش دوك نسيو ديكالاج واحد اخرى دونك بلس 1 باش تتر سويفونت دونك هنا بلس 1 واش راح يجي 24 بلس 1 جينا 25 25 modulo 26 donc كي تقولوا 25 divisé par 26 ياك 0 وباقي القسمه سي 25 modulo سي باقي قسمه donc 25 قسمه 26 داكور سي 0 والباقي هو 25 لو ميم très bien donc 25 هو زاد في لا ريبريزونطاسيون تاعنا كوتيديان دوكا باش نروح نديرو الكود اسكي 25 ماشي هو هذا دونك ما حبيتش نقول 25 دونك كوم نقصت من قبيله 65 دوكا لازم نزيد 65 25 زيد لها 65 تعطيك 90 كي تزيد 90 تعطيك اكزاكتومون زاد داكور دونك الزاد تاعي سي بون اني جبت الكود اسكي تاع الزاد جاتني 90 دوكا لا دوزيام هاد لا لين لا لتر شيفري داكور لا لتر شيفري هي char char c'est une fonction prédéfinie تاع ماتلاب un code ASCII par exemple qui ندير char de 65 تعطي لي A char de 66 تعطي لي B qui ندير char de 97 donc et les petits A d'accord d'accord très bien دونك كوم سي واش درنا اليمينينا كامل لي كود الاخرين واستعملنا غير هادو من الا حتى للزد انا نخدموا عليه تري بيان دونك كي ندير تشار تاع ان كود لو كود هذا اللي هو 90 اللي اي ولا زد دونك لتر شيفري يولي فيها زد ensuite هادي ميساج باسكو كان فيها الميساج نورمال فوالا نكريبتيو فيه داكور le premier i est égal à 1 donc message de 1 est égal à lettre chiffrée اللي هي Z donc يجيني Z donc كي ندير ران ميساج الاول donc الميساج تاعي يجي Z ensuite ندير I واللي هو B C واللي D etc donc هاوليك لو ميساج كريبت donc انا قلت اولي نقول ياسين نروح نقول هاد لو مو اوكي شكون ما فهمش انا راح نعطيكم بروميير بارتي تاع البروجي علاقه دونك لازم تفهموا خلاص كامل فهمتوا بدل علاش قلت لكم سي بيان لو كان واحد يكتب الكود تاعو بروبرمون دونك ما استعملتش انا استعملت غير 65 اوبليجي باسكو في الكود اسكي 65 ماهيش حتى تبدل هذه افي ال 26 ماهيش حتى تبدل باسكو النومبر تاع الالفابي اللي اكزيستيو سي 0 حتى ل 25 داكور 65 هذه كيف مي ابار كلش راهو هنا كاين ان هنا كاين كا داكور دونك هنا كي ندير حبيت ديكالاج 3 كيما لا في لا ريلاسيون ايسي داكور هنا اي ولي دي دونك شوفوا كيفاش ندير تو سامبلومون كا تاعي نبدلو هنا ايت ايكال 3 وندير ران داكور كي ندير كا ايت ايكال 3 الا تاعي ولا بي ولا دي الاي ولا بي كي يصوتي للزاد من بعد الزاد يصوتي لا بريمير بعد الزاد هو ا من بعد الا هو بي دونك الاي هو يولي لنا بي داكور ديكالاج 3 ديكاليت ب 3 لتر هنا كي ندير ديكالاج افيك 10 كيف سا مارش داكور باغ اكزومبل كون ما درتش موديولو هنايا j'aurai un problème داكور يجوني دي زاكول عاد من داك بعد ما تمشيش باسكو ديباسيت بزاف داكور فهمتوا تري بيان دوكا كي مشينا للكود تاعنا كيما كنت تشوفوا مشينا
واش راح ندير؟ راح نسيباري مع لو كود تاعي. دونك لي دوني شكون هما الميساج والكا. داكوغ، هما لي دوني. دونك هنا nombre de décalage ولا لو با تاع لو décalage. بعد عندي لو كود تاعي يبدا يمشي. داكوغ، تري بيان. دونك كومون ترانسفورمي هذا اللي شفناه هنا في سكريبت اون فونكسيون. باسكو شوفوا دوكا باش نبدل اشاك فوا لازم نبدل. داكوغ، لو ميساج تاعي باغ اكزومبل فوالا لازم نبدل منها. مي دي فوا دوكا عندي باغ اكزومبل ان فيشي تكست كبير. داكوغ، اشاك فوا نريكوبيري ان مو ونكوديه. اشاك فوا نريكوبيري ان مو ونكوديه. دونك هنا انا راح نعاود اشاك فوا، ما نقدرش نكتب مانيوالمون اشاك فوا. داكوغ، واش راح ندير؟ راح ندير فونكسيون اللي نعطي لها ميساج وهي تكريبتيه لي. داكوغ، هذا هو لو بوت تاع لي فون. دونك واش ندير؟ راح نكتب فانكشن هنا entre deux crochets. Bon, entre deux crochets égal الاسم تاع لا فونكسيون نسميها chiffrement. chiffrement ولا سيزار باسكو كاين بزاف سيزار. بون نكتبوها سي مينيسكول سيزار. واش نعطوا لها الميساج؟ انا توجور نسمي هذوك لي زونطري كيما سميتهم هنا باش بزاف لتحت. دونك سميتها ميساج، ندير الميساج هنا. وهنا لو با ولا لو ديكالاج نديرو كا. دونك سي دي زونطري. شكون اللي انا نافيشيوها مع الاخر؟ سي ميساج سي. دونك ميساج سي هي لا. دونك ندير ميساج سي. داكوغ، انسويت نهبط وندير انت. وهنا ندير لو كود تاعي. واش راح ندير؟ تو سامبلومون راح نكوبي كامل هادو. شفتوا لافونتاج كي تكتبوا ان كود بروبر. دونك صايب كي ندير سي enregistrer. دونك لا فونكسيون تاعنا نقدر نستعملها. دونك ندير سيزار باغ اكزومبل هالو وندير ديكا 3. هوب درت ما سميتهاش مليح سيزير. سي با يخرج لي لو ميساج تاعي. داكوغ، كي ندير ميساج واحد اخر باغ اكزومبل بونجور يخرج لي ان اوتر. دونك لو كود تاع بونجور بدي 3. داكوغ، دونك نبعث لكم بون سقموا برك هنايا سيزار. بون كي تكون لا فونكسيون ديفيرون دو فيشي كيما هنايا بدلت لا فونكسيون. شوفوا ماتلاب يقول لي ودي كاين بروبليم لو فيشي و لا فونكسيون تاعك ماشي كيف كيف. وهنا سي اون ايرور اللي تصرا بزاف. شوفوا كي نعاود ندير لابيل تاعها ندير سيزار هالو 3 يقول لي ما على باليش سيزار ساشون كو لا فونكسيون تاعي سيزار ولو فيشي راهو ديفيرون على اسم لا فونكسيون. Une règle في MATLAB, le fichier تاع la fonction لازم يكونوا عنده le même nom que le nom تاع la fonction. Donc هنايا كي سقمتها الفوق من هنا نروح لهنا لهذا الفيشي ونسميها سيزار. داكوغ، كي نعاود نيكزيكوتي ça marche. داكوغ، شكون ما فهمش la première partie. شكون ما فهمش؟ فهمتوا كيف درنا؟ دونك رجعنا اون فونكسيون. دونك سي اون فونكسيون. لافونتاج دي فونكسيون اغلقها ما تزيدش كاع تدخل داخل. دونك اشاك فوا تستعملها و سي بون. داكوغ، كي تخدم ان كود بروبر يوتيليزابل كامل تقدر تستعملها على بالك بالمارشا تولي. فهمتنا؟ دونك هنا اوليو ندير كامل هاد الحكايه ديريكتومون ندير بون ميساج qui est égal à message César, nom à la fonction message après le nombre de décalage. Donc, il est exécuté à chaque fois MC est petit.
D'accord. Bon, عندكم 5 minutes. Bon, 5 minutes, bon, 5 minutes ما تقدروش. عندكم 10 minutes pause. Pendant la pause هذه, parce que راح نزيدو une séance واحدة أخرى موراها. Pendant la pause هذه, ديروا لي l'inverse. Donc هنا راح نكريبتيو. En tout cas, les recevez le message كيفاش يديكريبتي le message. Donc عنده واش يكون لازم يكون عنده. باش نقدر نديكريبتي لو ميساج هذا واش لازم يكون عندي. Imaginons message de type هكا نخلط له باش نديكريبتيه واش لازم له وشنو هي لا كلي باش نقدر نديكريبتيه. تري بيان نو ديك هادو واش نديرو لانفيرس باش هكا نديرو لي لانفيرس تاع هاد لا فونكسيون كابي اسكو دونك لازم تاكتيفيو l'esprit critique تاعكم. Est-ce que vous pensez que هذا le code de César est-ce que fiable يعني est-ce que كان زعما يحكموا في الطريق ما يقدروش يديشيفريوه ريالمون. ما يقدروا وي بصح كيفاش يقدروا كيفاش يديروا باش نديشيفري ان ميساج باغ اكزومبل ميساج اسمه في كي ام وانت على بالك بلي عنده معنى دونك مي لازم ديشيفريه كيفاش دير. اون ميثود تري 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 سامبل اللي كامل نقدر نخمموا فيها. هادو ساشونك ديكالاج كان عندك ديكالاج سي بون تستعمل ديكالاج نجي داكور كيما راح نديرو من بعد. انت ما عندك شحال نومبر دو ديكالاج كيفاش تقدر deviner nombre de décalage ولا تصيب nombre de décalage شحال égal. كاين اللي راهم يريبوندو في قلبهم شي هكا شي يتبع سينون لا سي دوماج كان نعرف بلي هكا شغل vous n'êtes pas intéressé ولا نكمل نقريكم مطلب ديريكتومون. فوالا واش دير ديكالاج 1 ا 2 ا 3 نشوف كاع من لي ميساج وشوف شكون اللي عنده معنى اللي عنده معنى d'accord donc c'est facile à Khalil Nasser. J'espère que هذه réponse تاعك هذا واش خممت اذا هكا تري بي دونك واش دير يسموها بروت فورس معناتها راني نحوس الميساج تاعك باغ اكزومبل البروت فورس هذه يستعملوها عندكم مود باس تاع الوي في واش راح ندير راح نتيست لي كومبينيزون لي بوسيبل ياك راح نتيستي كامل لي مود باس بوسيبل نسي سي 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 حتى ونطيح في لو بون. هذا يسموه بروت فورس سي اون ميثود تري كلاسيك مي تاخذ لك بزاف الوقت داكور. ديكري بون اسمو هنا داخله شغل في الهاكينغ باسكو ما عندكش مي بصح دوكا في لا سيونس اللي راح نديروها عندنا لا كلي باسكو انايا صاحبك داكور انت وصاحبك خيرتو عندك نديرو ديكالاج 3 تقول له نديرو ديكالاج 3 وتولي تبعث له لي ميساج بديكالاج 3 داكور à chaque fois كي ريسيفي الميساج يدير لانفيرس. دوكا لانفيرس سي لا ميم فونكسيون عندك ميساج كريبتي وعندك نومبر دو ديكالا كيفاش تصيب الميساج ريال. beaucoup de possibilités كاين 26 برك دونك دير دي ماشي باسكو علاه كي تقول ديكالاج ا 1 ياك ديكالاج ا 26 دوكا كان ندير ديكالاج ا 26 في رايكم واش راح يصير. خمموا بلي كي نديرو ديكالاج ا 26 قلت لكم جيسبر كو كاين اللي راهم يريبوندي في قلبهم.
دونك 26 خمم هو زيرو ياك 0 بلس 26 هو 26 26 موجولو 26 هو زيرو دونك الاي قاعد البي قاعد الجي قاعد دونك ما كان لا نسي كامبيليتي 27 28 29 دونك واش راح نسي يا ديكالاج 2 يا 3 يا 4 حتى ل 25 بعد تعاود تدور 27 هو ديكالاج 1 28 هو ديكالاج 2 هذا موديولو 26 فهمتوا هذه très bien موراها ولا بون كوم دوفون مير دونك ديروا لي لانفيرس واحد واحد لو كود ولا كوداج اسمه كوداج اسمه لا نسيته بون إلا كتبته نكون نحبس ميساج بون سي با كا دونك خذوا بوز وشي واحد فيكم يبعث لي الانفيرس تاع هادي دونك نبعث لكم برك لو كود تاعها copier le code تاع la fonction دوكا ديروا لي la fonction inverse ميساج جيتابل فوالا والميساج جيتابل هذا لقيتو صح تشي كيفارا و فيدال كاسترو تسمعوا بها كانوا يتبعتوا لي ميساج بهاد لو كوداج هذا دونك تشوفوا بلي تشبه شويه سيزار مي كومبليكيو شويه باش هكا ما يفيقوا دونك في لابوز هادي نديروا لي لانفيرس تاع هاد لا فونكسيون ça veut dire que عندكم ميساج كريبتي وعندكم نومبر دو ديكالاج واعطوا لي الميساج ريال ياك نسمون et كيفاش on peut améliorer هاد le code de C c'est pas c'est parfait هي très bien ومن بعد دونك نكوبي برك سينو تقدروا تعاودوا تخرجوا تعاودوا تدخلوا كيما تحبوا الوغ كاين واحد فيكم دارنا لو ديكالاج انفيرس enfin قلنا درنا شيفرمون دوكا دي شيفرمون بلا ميثود تاع سيزار sachant que عندنا ديكالاج alors كاين غير une vingtaine de personnes là disponibles
شكون a essayé, شكون il a essayé vraiment de trouver la fonction inverse. Personne. واحد فيكم essayé encore. Bon. معليش خلي اللي بعت نشوف الكود تاعك ولا بعت لي كتبي واش c'est quoi l'idée en général parce que c'est très simple hein. Donc, هيا بوصف ما درتهاش مي هكا كي تبداو تشوفوا برك l'écran تاعي وانا نكتب وانا الاخر عاد vous n'allez pas apprendre كامل donc vaut mieux واحد يبدا تيجي حتى وين c'est bon bon c'est pas grave donc on a un message crypté on veut avoir le message décrypté sachant que donc la fonction تاع كي نكونوا نكريبتو واش نروحو نديرو نروحو نزيدو بلوس كا ميساج انفيرس دوكا انا ميساج حبينا نديرو الانفيرس تاعو نروحو نقصو موان كا داكور ensuite كلشي يقعد لو ميم داكور كلشي يقعد لو ميم دونك يسوفي برك هنا ديرو ومن بعد كلشي يقعد لو ميم هنا كي ندير سيف enregistré دونك هنا قلنا لاك décalage à 3 décalage à 3 donc décalage à 3 c'est on a ODF d'accord donc on va ici la fonction تاعي César inverse mais avec message ODF et le décalage تاعي c'est يخرج لي لاك هنايا اللي يبعث الميساج il va utiliser هاد la fonction ou les recevoir le message il va utiliser la fonction pour déchiffrer d'accord il suffit برك هنا نديرو moins k وهنا plus k d'accord oui je vais pas partager donc قلنا نعاود donc copier la fonction تاعي César حطيتها في un nouveau fichier هنا بديت لها الان سميتها César inverse وين تقبل un message ou le nombre de décalage d'accord ensuite هنا في بلاصة كانت هنا plus k César تولي moins k donc lac César la fonction César t'appelle ODF d'accord ODF c'est lac décalage à 3 بعد César inverse ODF 3 عطات لي لاك دونك ça marche دونك هذا هو دونك لي ريسيفي قلنا لي يبعث الميساج سي هاد لا فونكسيون اللي يستعملها باش يكريبتي الميساج تاعو ولي ديكريبتي يستعمل هاد لا فونكسيون دونك واش لازم يقول له لازم يقول له برك على لافونس يقول له كا لان حنستعملو سي 3 سي 4 سي 5 يحب كوم دي داكوغ الوغ
comme شكون ما فهمش واش درنا. كامل فهمتوا؟ دونك مكتوب لي استعملنا اون ماش تاع ام بي سي باش يكريبتي لنا اوتوماتيكمون لي ميساج، واستعملنا لو بي سي تاعنا باش يديكريبتي لنا لي ميساج. داكور. دوكا كيما حكيت تاع قبيل، دوكا انا جو سوي ان كار، يعني انترسبتيت الميساج اللي بعثته هنا. دونك انترسبتيت او دي اف، ياك انترسبتيت او دي اف، وحبيت نعرف سي كوا لو ميساج كاشي، وشنو هو لو ميساج كاشي. دونك هنا ندير الميثود باش ديكريبت لو ميساج هذاك. يعني واش ندير؟ نروح نسيب لو كا اللي تعملوه نتوما الزوج. دونك انا انترسبتيت لو ميساج في الوسط، وحبيت نعرف وشنو هو لو ميساج. واش ندير؟ راح نسي كامل comment faire ça. Donc ODF, le message تاعي c'est ODF، وحبيت نعرف سي كوا تاج كاشي. راح نستعملو من فراز عندها معنى باغ اكزومبل ولا هكا. يس. دونك استعملنا ديكالاج ا 3، جاتنا هاد لا شين دو كاركتر. داكوغ. دونك لو ميساج تاعي est égal هاد لا شين دو كاركتر. maintenant حبيت نسيي كامل لي ديكالاج بوسيبل، ونروح نشوف ندير هنا سي ال سي باش نسوبريمي كلش. راح نشوف كامل لي ديكالاج بوسيبل واش يعطوني. واش راح ندير اون بوكل فور اي ا حتى ل 25 26. الA يقعد A، الB يقعد B، الC يقعد C. نديرو 27 ça revient au même décalage à 1، 28 décalage à 2 etc. دونك هنا نسينا من 1 ل 25. واش راح ندير؟ نعمل لا فونكسيون انفيرس. داكور. انفيرس تاع لو ميساج تاعي مع الكا هذاك راح نديرهم 1 2 3. دونك ندير اي وندير ران. بون ندير ران يخرجوا لي بلوزيور بوسيبيليتي. دونك نطلع حتى الفوق. دونك لا بوسيبيليتي كي يكون ديكالاج، دونك لو ميساج تاعي هذا هو. دونك كي يكون ديكالاج بون هاوي تافيشا لو ميساج بلوس لوخر. دونك هنا ندير كا. دونك هنا ندير ان بوان فيرغول باش ما يتافيشاليش لو ميساج. تري بيان. دونك درت ديكالاج ا 1 جاتني ا سي او كا بي جي. ديكالاج ا 2 هذا هو. décalage à 3 عاولي جاتني ياسين 4 5. donc directement je peux savoir le décalage utilisé هنا. d'accord parce que هنا كامل ما عندهمش معنى الميساج هذا، غير واحد فيهم اللي هو هذا. d'accord donc هذا وشنو هو؟ c'est le décalage à 3. donc très rapidement راني كراكيت ولا j'ai craqué le code ولا الشيفرمون دو سيزار اتيليزي هنا. استعملت بروت فورس، استعملت كامل لي ديكالاج شفتهم، وصلت باللي لو ديكالاج اتيليزي هو ديكالاج ا 3. دونك هنايا الميساج بينك وبين صاحبك جو في كامل لي ديكودي باسكو على بالي بلي كنت تستعملوا ديكالاج ا 3. دونك نروح ندير نعمل الميساج تاعك. داكور. دونك لو كود دو سيزار بزاف قديم مارش بلو. C'est facile à craquer, surtout en utilisant un PC. Hein. Donc, quelque chose pour PC. Une amélioration possible, il y a au lieu de les alphabets ordonnés A, B, C, D, E, F, G, H, nous désordonnés. Ça veut dire que nous par exemple l'alphabet تاعي واللي يبدا من E. من بعد F و A ومن بعد A من بعد B. شو نخلطها ونستعمل لو ميم بريكالاج.
هنا ça devient plus compliqué à craquer. Donc ما نقدرش نستعمل هاد لا ميثود باش نكراكي لو ميساج تاعي. داكور باسكو ما باليش اما اوردر تاع لي ليتر اللي استعملتهم. اوكي دونك هادي سي اون اميليوراسيون بوسيبل. قلنا كاين واحد l'algorithme تاع cryptographie jetable. Le message jetable, le masque jetable, donc clé كيفاش يمشي هذا. دونك هذا كانوا يستعملوه تشي جيفارا مع فيدال كاسترو غير كيما دونك سي اسي ريسون. دونك واش يدير هذا لو ميساج؟ دونك عندكم اون كلي ولا نسموها كلي. دونك لا كلي هذيك وشنو هو؟ هي دي لتر الياتوار، تخير لي لتر خلطهم كيما تحب. وهذوك لي لتر داكور لتر اون فا نبعث لكم باش ميساج هوب كوم ليان تاع ويكيبيديا. دونك تقدروا ديروا لو تي بي ديريكتومون. دونك عندكم اون كلي لو هذيك لا كلي هذيك سي دي لتر سي ان مو ديجا لازم يكون عنده لا تاي لا ميم تاي كو الميساج تاعك. باغ اكزومبل الميساج تاعي الو دونك 1 2 3 4 5 لا كلي ولا لا كلي على فيها 5 ثاني. داكور تري بيان. دونك كيفاش يمشي هذا؟ كيما درنا من قبيله الاش نريبريزونتيوه بالسات، الاو نريبريزونتيوه بالاو ايتترا. دونك 0 هو الA B هو 1 ايتترا. لا ميم شوز بور لا كلي لو ماسك هذاك نستعملوا لا ميم شوز. الدبليو هو 22 الام هو 12 وناديسيونيوهم بين زوج. داكور كي تاديسيونيهم واش تعطيك 7 22 تعطيك 29 4 بلس 12 تعطيك 16 11 بلس 2 تعطيك 11 تعطيك 13 ايتترا. دونك تجيك ديزون ولا دي كود واحد اخرين دونك 29 16 13 21 25. بعد واش نروحو نديرو هذا نديرو له موديلو 26. دونك اش يجينا 3 16 13 21 25 باسكو 29 موديلو 23 16 موديلو 26 هو 16 ايتترا. بعد يجيو 3 16 13 21 25. هذا سي ان ميساج نقدر نعاود نرجع له كود اسكي تاعو لا ريبريزونطاسيون بار لتر. دونك 3 سي دي 16 سي كيو 13 سي ان و 21 سي في و زد سي 25. دونك انا اوليو نبعث له لو ميساج تاعي اللي هو هالو راح نبعث لو ميساج دي كيو ان في زد. داكور داكور. ديشيفرمون مانتون تاع هاد لو ميساج واش ندير انا؟ واش عندي؟ دونك باغ اكزومبل تشي جيفارا كاين فيدال كاستر. دونك تشي جيفارا عنده دي دونك شيفرا لو ميساج تاعو اون يوتيزون هاد لا ميثود. فيدال كاستر واش عنده غير هذه، عنده لا كلي برك. كيفاش يدير باش يديشيفري لو ميساج اللي بعثو؟ سي دي كيو في زد. داكور دونك تو سامبلومون يحكم لو ميساج شيفري وراح ينقص له لا كلي انسويت يدير هذيك موديلو 16 ويخرج الميساج تاعو. دونك يتشبه بزاف في الكود سيزار. مي هنا كاين اون كلي الياتوار ولا كلي ليزغيا كلي دونك كلي jetable. D'accord. Donc le premier détail comme là bon DDM je قبل mais bon واحد من اللي بعث لي غير une ou deux. هذا Ce que j'ai pas compris. Bien sûr. Ah oui. أنا نسمع فيك. Ah, ce que j'ai pas compris, c'est avec la deuxième ligne. Mais qui je me voir justement. هذه تاع الماسك هنا. Oui. هذا لو ماسك. بون هذه سي اون لتر الياتوار. باغ اكزومبل تبعتي صاحبتك نتوما تتفاهموا باللي اون فا يوتيليزي هاد لا كلي
تخيروا تخلطوها كما تحبوا d'accord. ديروا الكلي اللي تحبوا. ensuite هاد لا كلي نقدر نريكوبيري دبليو سي 22 الام سي 12 وكان زعما كي درت كلي وهنا فيها ا لا سي 0 داكور داكور راني حندير هنا باش 7 4 11 11 14 ندير لا ميم شوز باش لو ماسك تاعي ثاني نترانسفورميه. ensuite ناديسيوني لي دو ميساج مع لو ماسك كي ناديسيون 7 بلس 22 تعطيني 29. بعد كي ندير لي زيليمون هادو مودولو 6 يجيني ان ميساج واحد اخر اللي هو الميساج كريبتي لو ميساج شيفري داكور. Oui, d'accord. Donc, avec le deuxième, le masque, احنا اللي نديرو بحدنا. Enfin, c'est nous qui choisissons les lettres. لو ماسك كيما درنا في سيزار هنا شتو هذه كود لتر شيفري سي مود بون سي لا لتر موان 65. دونك كان زعما عندنا هنا ان ماسك لو ماسك تاعنا سي دابل تاع الماسك موان 65. نعطيكم ان اكزومبل. باغ اكزومبل حبيت نستعمل لا كلي اللي نسميها ا بي سي. دونك لا كلي ا بي سي سهله. دونك ا سي 0 نورمالمون بي سي 1 سي سي 2. كي ندير دابل تاع لا كلي تجيني 65 66 67. دونك ندير لها موان 65 تولي لي 0 1 2. دونك هذه هي لا كلي. الميساج تاعي باغ اكزومبل يكون الميساج تاعي سي بون هذه هي كلي est égal هذه. دونك الميساج باغ اكزومبل ميساج c'est لاك d'accord. Le message تاعي c'est la même chose. ندير message ASCII est égal double message d'accord. جاتني 76 65 66 راح نديرها موان 65. دونك واش جاتني علاش 65 موان 65 باسكو في الكود ASCII voilà le code ASCII. Puis le code ASCII 65 c'est A 66 c'est B. دونك باش نرجع A هو 0 الB هو 1 شغل نعاود نرجعهم من هنا باش ندير نقص 65. كي نقص 65 هذا يجيني 0 هذا 1 هذا 2 هذا 3 داكور باش نقدر نستعمل مودولو داكور. دونك هنا الميساج تاعي سي 11 2 تاع لاك سي 11 02. كي ندير ميساج ASCII بلس ASCII voilà 11 1 4 باسكو اديسيوني الميساج ASCII اللي هو 11 02 مع لا كلي سي 0 1 2. هذا بلس هذا سي 11 هذا بلس هذا سي 1 2 بلس 2 سي 4 داكور. ensuite هذا وهذا وهذا كي نزيد لهم 64 يكون تقريبا مي بون معليش بلس 65 تعطيني كود ASCII تاع لا لتر كود ASCII تاع لا لتر دوزيام كود ASCII تاع لا لتر تروازيام. دونك كي ندير هذه نسميها وندير دوكا العكس تشار تاع كود يجيني LBE هو الميساج كريبتي بلا كلي بلا ميثود هذه بلا كلي ABC. دونك لاك كي ندي شيفر كي نشيفريه بلو كود بلا كلي LBE en disant le masque jetable la méthode de masque jetable اللي دارها هذا بنادم داكور. دونك يجيني LBE. Vous avez compris? Oui, d'accord. Donc pratiquement انا درناها. suffit برك تسقموا الحاله وديروا chiffrement et chiffrement. La semaine prochaine تكون présentiel toi non là non Pardon? la semaine prochaine c'est mercredi ou là
ندير تي بي بريزونسيال ولا لا؟ تقراو اون بريزونسيال لا سيمين بروشين. Oui, c'est national. تقراو بريزونسيال اون بريزونسيال. Oui. دونك عندكم حتى لا سيمين بروشين، دونك سي براتيكمون ساهله باسكو فوالا. دونك واش قعد لنا في لو كور بون مانيش ناخذ فيه وقت بزاف، مي لا بارتي سيمبوليك تاع الكالكول سيمبوليك. دونك نديرو اون بتيت سيونس برك نوريكم برك سيك ديال جينيرال، بعد كي تسحقوها ديرو سيمبوليك مات تول بوكس هذيك كي تسحقوها تستعمل. مي سينون ما عادش داخله مع كالكول نيميريك ولا عبسه هكا تاع اوتي دو بروغرام. سي جوست ان اوتي باش تحلو به لي زيكزارسيس تاعكم ولا باش سامبليفيو دي زيكواسيون باش تسيبو لا سوليسيون تاع ليكواسيون اكسيتيرا. داكور. دونك لا سيمين بروشين في الكور نديرو سيمبوليك مات تول بوكس. وفي تي بي اون فوار بالك un autre truc très important في cryptographie اللي نورمالمون لازم تعرفه وسمعتوا به ديجا تستعملوه توجور. كما قلت لكم هذا كود هاشاج. عندكم باغ اكزومبل عندكم شكون تاني عندكم اذا تسمعوا بلي بلوك تشين كريبتو كورنسيز كوين اكسيتيرا. دونك يسموني لي كود دو هاشاج. دونك سي ان اوتي باش باغ اكزومبل دونك هذا في لو بروجي نزيدو نديروها. دونك عندكم باغ اكزومبل هنا ان اوتر بروبليم اللي صرا في لو موند هذا في لير تاع الانفورماتيكا. دونك عندكم دي سيرفر ياك باغ اكزومبل جوجل ولا فيسبوك ولا عندهم دي سيرفر وعندهم ان يوتيليزاتور. اليوتيليزاتور هذاك يكتب في لو سيت يكتب لو مود باس تاعو والنون ديتي ياك ويبعث سيرفر ريسيفر كي ريسيفر سيرفر واش راح يدير راح يفيريفي اسكو النون ديتيليزاتور اكزيستي في لا باز دو دوني مع لو كود ولا لو مود باس تاعو. اذا راهم كيف ايغو دونك يخليه يجوز، سينون يقول له نو راك غلط في المود. كي تبعت لو مود باس تاعك راح يجوز على انجيريتيل يجوز دونك يجوز للوي في تاعك دونك لي كابل هذوك دونك باش يلحق للسيرفر. دونك ان هاكر يقدر ينتقل الميساج تاعك هنا في الوسط باغ اكزومبل يكون جاركم يقدر يدخل الوي في تاعكم انت غير تبعت الميساج ولا المود باس والنون ديتيزاتور يسرقوا. كي يسرقوا يقدر يدخل للسيرفر بالنون ديتيزاتور والمود باس. دونك هاد لا ميثود عيانه واش نديرو واش يدير بور سيكوريزي واش يدير. دونك سيرفر اي يوتيليزاتور صح وشكون نون ديتيزاتور تاع الصح هذا على بالو وهذا على بالو. مي هذا كي بعث لازم واحد ما يفيق واش يديروا الفونكسيون دو هاشاج. دونك واش نديروا هادو نابليكيو اون فونكسيون اف الميساج تاعنا اللي هو نون ديتيزاتور اي مود باس عطينا ان كود نون ديتيزاتور اي مود باس c'est un code de hachage, d'accord, qui contient des informations. Ensuite, serveur يلحق له هذا le code يلحق لهنا. serveur واش يدير لا même chose كيما دار l'utilisateur يحكم النون d'utilisateur et mot de passe يابليكي la fonction f ياك. إذا كانوا ايغو يخليه يجوز، إذا ما كانوش عطاو غلط عندها ما حدش مود باس ري. دو انا كوم هاكر ولا حبيت نسرق لكم لانفورماسيون نصدم هنايا نسرق لكم لو كود هذا. انا على بالي كيفاش تمشي اف
عندي la fonction f وعندي le message mais f مخدومة d'une façon oui c'est impossible ندير l'inverse de f donc f moins 1 c'est impossible نديرها يعني عندي le message c'est impossible نجيب nom d'utilisateur هادو les fonctions اسمهم les fonctions de hachage on va à quelques applications intéressantes mais أنا شايفكم كامل راقدين ما باليش إذا c'est pas intéressant شنو sachant que حبيت ندير حاجة هكا حبيت ندير لكم حاجة براتيك باش ما تبداوش شغل comment déclarer un vecteur comment déclarer chaîne de caractères comment ajouter l'autre بعد نقول لكم كيفاش تجيبوا كود ASCII mais أنا quand j'étais étudiant اسمع هكا نتلقى باسكو ما باليش واش راح ندير بها كيما كي تقراو لي ولا كيفاش تانتيغري فونكسيون ولا ما عندكش علاش نانتيغري فونكسيون داكور مي كي تشوف لابليكاسيون غير تاع لي مات كيما هنايا سي اوتيل باش نبعثوا دي ميساج كريبتي جو بونس كو سي ميو هكا تتعلم نون سولمون تتعلم تبروغرامي وتتعلم عفسه انتيريسونت اللي عندها علاقه بلا ليسونس تاعكم ساشون كو واقيلا الدوزيام التروزيام اني ما كنتش تقراو هادو وهما l'inflation تاعكم d'accord فهمتوا donc هذا par exemple le code هذا اللي كاين c'est normalement MD5 واحد لا فونكسيون يسكولها MD5 تاع هاشاج انا على باليش تمشي MD5 سي تري سامبل مي امبوسيبل ندير لانفيرس تاعها دونك عندي ميساج ما نقدرش نجيب واش حاب جوجل هنا يخبي دونك يخبي يوتيزاتور اللي هو انا نون ديوتيزاتور ما تقدرش تجيب دو مود باس تاع الجيميل تاعي بهذا المعنى داكور او مكتوب هنا كلش مي سي امبوسيبل باش ديروا لانفيرس راكو فاهمين Donc l'inverse تاع تجيب le mot de passe et l'utilisateur على بالها c'est pas possible de le faire c'est pas possible وعندها دي بروبريتي واحد اخرين باغ اكزومبل لو كان بدل شويه الميساج الكود كامل يتبدل هذا الكود يتبدل كاريمون شغل ماشي كيف باغ اكزومبل كان الكود يجيني 1 2 3 4 5 6 كي نبدل شويه في الميساج فيرغول بركا دونك باغ اكزومبل زيد فيرغول يتبدل كامل الميساج يولي سي دي نيمبورت كو داكور دونك هذا الوتيل ثاني باغ اكزومبل يديروا لي بي دي اف بلا سيناتور شفتو كي بي دي اف كاين دي بي دي اف فيهم دي كونطرا وكلش سيني دونك فيهم سيناتور دونك هذاك البي دي اف اللي فيه سيناتور وكان يحكموا واحد ياك ونديروا له هاشاج تاع البي دي اف كامل وكان يحكموا هذاك البي دي اف اون بيرسون ويبدل فيه يزيد فيرغول برك ولا يزيد ان بوين لو كود هاشاج تاع هذاك البي دي اف يتبدل كاريمون دونك يولي نشوف هو البي دي اف هذا صرا فيه ترافيك داكور هذه هي ليتيليتي تاع لي فونكسيون دو هاشاج دونك لا سيكوريتي في لو موند انفورماتيك سي تري اوتيل وهي لا باز تاعها كامل سي دي مات الجبر واش راكو تقراو داكور دونك فو ميو تشوفوا لابليكاسيون اللي تقراو في الجبر كلش تشوفوها بلي راهي اوتيليزي في لو موند ريال باغ فيسبوك ولا باغ كيما لا نازا انسا دونك انسا هي هذيك تاع تاع امريكان دونك هي اللي اوتيليزات واحد الكود دو هاشاج اللي اسمه سي هذا هو لو بلو بويسون اللي اكزيستي حتى دوكا دونك كرياتو انسا نورمالمون دونك هذا دوك تشوفوا بلي سي تري سامبل comment crypter ou comment prendre des informations un fichier texte ou transformer ويخرج لكم الكود هذا SHA 256 وشنو هو le plus difficile ولا اللي impossible يصرا c'est l'inverse دونك عندكم un message كيفاش تجيبو sachant كان ديكوديو هاديه ça veut dire que وتصيبوا لي واش عطانا هذاك لو ميساج تقدروا دي ماشي مليار تقولوا بزاف غيش d'accord parce que il prend par exemple ici يصيبوا la solution تاع un problème وين le code لازم يكون هكا d'accord لي سيبها عنده à peu près
60 000 fois 60 000 fois 4. Allez, en euros, donc 240 000 euros. En dinars. Donc, d'accord. Chaque minute, تقدروا تدخلوا 4 milliards 800. Ah oui. 4,8 milliards. D'accord? Mais bon, c'est impossible, mais quand même. باش تشوفوا باللي هادو لي كوتاج. J'espère que استفدتوا السمانة الجاية إن شاء الله نتلاقاو ونشوفوا في بريزونسيال نشوفوا دي تي بي على لي بلوت وكلش ونزيدو نشوفوا ان تروك انتيريسون هكا. وفي لو كور قلت لكم نزيدو نشوفوا Ça sera quand la séance présentielle, monsieur? بريزونسيال نورمالمون نديرها ميركودي مي بون إذا حبيتو تبدلو قولوا لي برك شوفوا مع الديليغي ولا قولوا لي وقتاش تحبوا. D'accord. D'accord. D'accord, merci, monsieur. Bon courage. Merci, monsieur. C'était très intéressant. Allez, très bien.